بدك تضلي ساكتة؟ طيب احكي لي شوي عن حالك. شو اللي حابب تعرفه؟ كل شي عنك. بشو كنتي تحلمي؟ مين كانوا رفقاتك القدماء؟ وشو بتحبي تقري كتب؟ فاجأني سؤالك. في أمور ما بحب أحكيها لأني بحس إني كنت بعالم تاني. احكي لي أنت عن حالك. طفولتك كيف كانت؟ أوه. كنت كتير شقي. كنت حالم. شو مانك مصدقة؟ كنت أحلم كون قبطان. أنا كبرت بالشمال. كنت روح شوف البواخر وأقعد بالساعات أتفرج عليهم بس. كانت بتجنن. كنت دائما أقول لو حدا يطالعني بهالباخرة معه رح صير قبطان وحقق حلمي. بس ما حدا ساعدني. كانوا يتجاهلوني مع أني ما تركت طريقة تعتب علي لمرة لاقيت طريقة. ما توقعت الجو بارد هيك. ايه، وشو سويت؟ قدرت تطلع على الباخرة؟ ايه عم تحكي عن جد؟ جد جد كمان. طلعت على الباخرة وتخبيت بمحل آلات الشحن وضليت ناطرهم حتى يمشوا. بس وقتها مسكني القبطان، شدني من إذني وفوراً نزلني، ومن وقتها يئست. تندم؟ لأنه ما رجعت حاولت. الحالمين دائماً بيصير فيهم هيك، بيندموا كتير. كأنه سحبت بالسيرة. يلا صار دورك بقى، احكي لي عنك. أوكي، أنا عشت مع ستي حياة بسيطة وحلوة. ايه، كنت طفلة هادية وبموت بشي اسمه خياطة. من صغري كنت حاول صمم تياب حلوة لألعابي، ولما كبرت درست تصميم أزياء. كنت عم بدرس ومبسوطة وإلي وجود. بعدها قلت رح خلي كل العالم تلبس تياب حلوة. ما بعرف ليش كنت فكر إنه من هذا الشي رح كون أسعد إنسانة. بس كله راح. الحياة صعبة، تمشي عكس ما بنتمنى. ما بردت؟ أنا؟ لا، لأني قبطان، والقبطان ما بيبرد. نعم، مين معي؟ تيمور أخذ قراره. شو، قبل يعني؟ تعالي وهو بيخبرك بكل شيء. شوفي لي هدول الفساتين. ولا تدوري على الماركات تبعهم، قصيناهن. شوفي لي وين الأصلي ووين التقليد. هي التقليد وهي الأصلية. متأكدة من كلامك؟ ايه. برافو عليكي. فهماني، ما بكي شي، عرفتيها فوراً. قليلي لشوف فيك تغيري هالمعادلة؟ وبكل سهولة. وبقلكن شو لازم تغيروا، شو لازم تجيبوا ومن وين. ما رح تندم أبدا. أنا قد اللي عم قوله. حبيبتي شو جاي على بالك جبلك؟ بدي شغلة كتير طيبة. شو رايك نجيب لك بوظة؟ منبلش فيها ليش لا؟ اجت بنوتي الحلوة. خالي أريانا. يا حياتي انتي. احكي لي، لعبنا الغميضة وانبسطنا كتير. يعني عجبتك لعبة الغميضة؟ شو رأيك إنه نحن كمان نلعبها هون؟ ما في مشكلة. ومين بده يتخبى انتي؟ لا، أنا يلي بدي دور عليكن. معناتها غمضي عيونك وما تغشي. ماشي. أنا رح بلش عد لل5.
خبوا بسرعة رح لاقيكم. 1 2 3 4 5. وهلأ جاي أدور عليكم. ويلي ما تخبى أنا رح ألقطه فوراً، ما دخلني. ليش ما تخبيت جدو؟ حبيبة قلبي، أنا بدي روح ارتاح شوي. شو رأيك تلعبي مع خالته أريانا؟ لا، أنا بدي نلعب كلياتنا مع بعض. يا حبيبة قلبي، رح روح أتخبى لك أنت بلشي عدي. أنا رح بلش عد ل5. خبوا بسرعة رح لاقيكم. 1 2 3 4 5. أنا جاي أدور عليكم ويلي ما تخبى أنا ما دخلني. انتو هون شي؟ ما في حدا هون. وين بدكن تكونوا اختفيتوا؟ لقيتكن. أنا كتير شاطرة. الخسران هو يلي بغمض. دور مين هلأ؟ كملوا لعب لحالكم. أنا رح روح، عندي شغل لازم إني خلصه. هلأ دوري اتخبى. غمضي عيونك. ايه حبيبتي يلا. ميخائيل؟ شو عم تعمل هون؟ أنا فكرتك رحت. إيه رحت، بعدين تذكرت إنه عندي شوية أوراق لازم أطلع عليهم. إيه صحيح تذكرت، في شي بدي أورجيك إياه. مشان مناقصة المجمع، أنا جهزت لك تقرير كامل للمشروع. هاي المناقصة كتير مهمة ميخائيل، ما لازم تضيع من إيدينا أبداً، رح تعوضنا عن خسارتنا بالبرج. أنت عم تسمعني ولا لا؟ شو رأيك ويسكي؟ فهمني وبعدين معك. إذا لهالدرجة خايف على الشركة فكون مطمن، عن جد أمورنا بخير. بمسك الشغل عنك لبين ما ترجعوا. وشو دخل الشركة؟ أنت بتعرف إني بوثق فيك. شو رأيك؟ أنا بقدر حب بعد هالعمر. أوه. أنت بتقصد أريانا؟ لهالدرجة باين علي يعني؟ لا تقلق، مو كتير. بس أنا صرت أعرفك منيح. بصراحة أنا ما بعرف كيف بتنظر لي. وليش آكل هم؟ البنت ظريفة. ما هي مشكلتي أنا. بتعرف قديش هي ساعدتني لما ما تستاس، مع أنه ما كانت مرتاحة أبداً. بصراحة كوستيا ما بعرف شو بدي أعمل، حاسس حالي كتير غبي. ليش هيك حاسس؟ قلي. لأنه في فرق كبير بالعمر بيننا. وشو دخل هي بهي؟ مو شايف مشكلة؟ أنت شخص منيح وأي بنت بتنعجب فيك. العمر مو مهم. هيك رأيك؟ طبعاً يا صديقي. ماما أنا أجيت. أهلين، الطبخة جاهزة، أنا رايحة. يسلمون. أنت على الشغل وأنا من الشغل، يا دوب عم نلتقي على الباب. لقيتي شغل؟ وين؟ بمعمل خياطة. وأخيراً يا حبيبة قلبي، ما أحلاكي. ألف الحمد لله. وأخيراً بلشت تنفرج معنا. بدك الصراحة كنت خايفة ما تلاقي شغل باختصاصك، بعرف قديش بتحبي الخياطة. هلأ بقى بعد ما تستقري بشغلك بترجعي ليزا فوراً.
وبعدين بتفضي لحياتك الخاصة. ما بتخيل ارجع حب وانحب بعد كل شي صار معي. لا تحكي هيك، لساتك صغيرة وما بيصير تضلي وحيدة بنتي. ما قلتي لي الصحفي تبعك شو أخباره عم تشوفي؟ شو هي تبعك؟ هو مانو إلي، ما في شي بيناتنا. ما بعرف، بس حسيته عاجبك. عاجبني، بس هو خلص ما تقلي لي بس بنتي، إذا أنتوا الاثنين معجبين ببعضكم كل أموركم رح تكون بخير، أنا متأكدة. لسه عم تشتغل؟ بتمنى تكون عم تشتغل بقضية تيمور. مين هالصبية الحلوة؟ أريانا، يمكن تساعدني بخصوص تحقيقي. لا، كنت مفكر يلينا عم تساعدك. حلوة ما بها شي، وشكلها بتحب الحياة. وكيف بدي أتقرب منها؟ تقرب من تيمور ولا بقى تزعجني. أجل لي هاد لبعدين. ما بقدر، المقال ما رح ينكتب لحاله. ماشي، بلتقي بأريانا وبعدين بتفضلوا لتيمور. خلصني، لا عاد طماطل. طيب خلاص. ماكينة الضغط لازم تتغير، لأنه بالمجموعة الأساسية مستعملين كبسات مختلفة. شو رأيك نغير المشغل بالمرة؟ تيمور هي مجنونة، المكنة اللي عنا ممتازة. بعدين، مو كل شي مع بعض. خلينا نمشي الشغل بهدول هلأ. ايه مثل ما بدك، منأجله. ماشي، كملوا شغلكم، يلا. مين انتي؟ ومين مسلطك علينا؟ اتركني إذا بتريد. بتعرفي قد ايه مرق علي حرامية أنا وتيمور؟ روحك هي بطالعة. شيل إيدك عني لو سمحت. أنا ما عم بتسلط على ورشتك، أنا هون لأنه لازمني مصاري. انت ليش معك الشنطة؟ لوين رايحة؟ اتركني روح، أحسن إلي وإلك. هي من شان سامحيني إذا ضايقتك، بس أنا مو ندمان على شي. وأنا مو ندمانة على شي. لكان ليش رايحة؟ ببساطة لأني ما بستاهلك، وغير هيك كل شي أنا فيه هو مو من حقي. ما رح تروحي لمكان. أنا هون. أريانا لو سمحتي ما تقاطعني. إذا أنت رحتي هلأ ما رح سامح حالي أبداً. إلي 30 سنة عايش لحالي. بصراحة بعد ما ماتت زوجتي ما سمحت لحدا يدخل حياتي، لأنه ما كان بدي خون الذكرى. هلأ الحياة عطتني فرصة تانية. برأيك فيني اسمح لحالي اخسرها؟ مستحيل. بظن إذا بيلزم الأمر رح أضطر أقفل عليكي. وبتقدر؟ لا تشكي ولا للحظة.
فعلا كتير بيشبه الأصلي، بس زعجني هدول الكبسات يلي هون. شايف شكلها؟ الحواف مو ظابطة، جاية مستقيمة وعند ديفيل مطعوجين. ديفيل ما بتعمل هيك كبسات أبداً. ايه معك حق، عند ديفيل ما في هيك كبسات، هي جديدة. أصدروا أول دفعة بس رئيس دار الأزياء ما وافق عليها، ولهيك كل التياب تبع الدفعات اللي بعدها رجعت وطلعت مع كبسات كلاسيكية. بالحقيقة هي الدفعة كان لازم تنكب كلها، بس حضرتك بتعرف شو قصدي. ولهذا السبب سعرها حلو. وغير هيك كمان انت ما رح تضطر تبيعهم بالتنزيلات. صحيح. ما حدا رح يوقف موديل هدول الكبسات، وكمان ما حدا رح ينتبه عليهم أصلاً. بصراحة العرض مغري بالنسبة لنا. بتوقع رح نتفق معكم، بس لازم أعمل تليفون بالأول. كل مرة بتفاجئيني أكتر. مانك قليلة انت. أقنعتيه بسرعة. اطلبي وتمني شو ما بدك. قولي لي يلا، لا تخجلي بنوب. لازمني هوية جديدة، أنا قلت لك من قبل. بدك تتخلصي من سجلك الجنائي؟ شي أكيد. شايف الزباين المهمين اللي بتتعامل معهم؟ ممكن هيك ماضي يخوفهم كتير. ماشي. رح أفكر. آسف تأخرت عليكم. رح نتعاون معكم. نتشرف بهالشي. خلص قلت لك ما رح طول. شو قصتك؟ كأنك بلشت تغار، بس خلص شغلي فوراً بحكي عفواً، معك. ممكن دقيقة من وقتك؟ ايه، اوكي بنحكي، ما بطول. أنا بافل، أنا صحفي وهذا كرتي. ما رح أخرج عن شغلك. سؤال واحد بس، بمين كانت رح تلتقي المهندسة جايلينا بيوم وفاتها؟ بيهمني أعرف. مين قال لك عندي هيك معلومات؟ بعتذر منك، ما بقدر ساعدك بشي. إذا بتريدي اسمعيني شوي. في ناس ماتوا، ناس كان عندهم أولاد وعيال اتدمرت، ما لاقوا المذنبين وحطوا كل شيء على جايلينا وهي ما دخل. متأكد من هالشي. إذا ما ساعدتيني لاقي اللي عملوا هيك رح ينفذوا بعملتهم بكل بساطة. انتوا الصحافة ما بتهدوا أبداً؟ ليش بتضلوا تحفروا بالماضي؟ لأنه ما بصير تبني مستقبلك فوق أعظام العالم. أعظام العالم؟ ليش مو صح؟ يلي عملوا هالكارثة لساتهم أحرار. أنا بس بدي أعرف بسبب مين ماتت أختي. بعتذر ما بقدر ساعدك بهالموضوع. عن إذنك. وينه أرتور؟ لازم أعطيه شوية وراق. صباح الخير يا بيك. نسيه هلأ. تافه، حدا ما منه فايدة. حسيته صار عبء علي. غباءه خسرني كتير بشغلي. وغير هيك كمان هددك. هالشي ما بيعجبني وما بسامح فيه أبداً، ورح أحاسبه، وحساب كتير كبير. انت غالية علي. شو رأيك نروح على شي مكان أنا وأنتي لحالنا لنحتفل بأول إنجاز؟
بس ما بقدر روح اليوم، في عندي شغل. بعتذر منك. براحتك. بس ارجعي فكري. عم تقدمي استقالتك أريانا؟ شو السبب يا ترى؟ مسافرة على لندن. ما بتقصري حبيبتي. ايه بدي بلش حياة جديدة هنيك. حلو كتير. أريانا بهنيكي، خيار رائع. لندن كتير حلوة، بالذات بهيك وقت من السنة. خلينا نقعد بمكتبي، عاوزك شوي نشرب قهوة وبنحكي. ايه ما في مشكلة. تفضلي من هون. شكراً إليك. عفواً. تفضلي. أريانا، رح فوت بالموضوع. عم اسمعك. خلينا للحظة نتخيل الموقف وميخائيل يعرف إنه كنتي عشيقة ستاس. يا ترى كيف رح تكون ردة فعله؟ ما بدي أعرف حتى. شو بدك مني هلأ؟ توقيع صغير. بدي توقيع ميخائيل على هي الورقة، والله معكن، روحوا لوين ما بدكن. اتفقنا؟ قرار بشأن الإصدار الإضافي لأسهم القمة؟ ليش؟ قصة طويلة مالك فيها. شو عم تحاول تعمل؟ بدك الأسهم بلا قيمة لحتى تشتري فوائدهم وكمان بموافقته؟ شو هالبنت الذكية، ما كنت مقدر قيمتك. عم تعمل هالشي لحتى تستولي على الشركة؟ هذا بزنس. ما رح أعمل هالشي. رح تعمليه، ما عندك خيار تاني. يعني يا بتجيبي لي هدول الأوراق ويكونوا موقعين، يا ما رح يعرف إنك كنتي عشيقة ابنه. استعجلي فيهم لو سمحتي، بصراحة إلي زمان ناطر. شو بك أريانا، تعبانة؟ جيب لك مي؟ لا شكراً إليك. أكيد؟ شو هي؟ هي هدية. تعالي معي، عازمك على الغداء. بس أنا قلت لك ما بقدر روح. بدك تروحي معي. عن جد مشغول. بلاها هالحركات. مفكرة حالك ذكية ورح تقدري تمشيني وراكي؟ بس أنا عن جد ما بقدر روح اليوم. ماشي لكان، روحي على بيتك واعتبري الشغل اللي بيناتنا انتهى. استنى دقيقة. أنت ما فهمت شو كان قصدي. أنا كنت بدي أقول إنه هلأ ما بقدر روح معك لأنه أمي مريضة كتير ولازم أطمن عليها. ممكن نلتقي المساء؟
افتلي. رح اتركك تروحي هلا. المسا ببعت لك السيارة، وبتمنى ما تتأخري. أهلا وسهلا، بتحب جيب لك شيء؟ لا لا شكرا. براحتك. ليش طلبتي نلتقي بهالسرعة؟ شو هذا الشيء الضروري؟ ما بدك تعرف بمين التقت أختك؟ أكيد بدي، وغالبا هو نفس الشخص المسؤول عن انهيار البرج. رح أقول لك. أختك التقت بكوستيا خواستوف. نائب ميخائيل؟ بالضبط. وفي شغلة تانية، كان يكره ستاس، عمل العمايل اللي يبعدوا عن الإدارة، وقبل انهيار البرج كان كوستيا يلي مسيطر. بس بعدين كل الأمور تغيرت. كوستيا انكسرت شوكته، فجأة صار مثل العجينة بإيد ستاس. عم بتقولي كل شيء تغير؟ وشو يلي صار لحتى ستاس قدر فجأة يلاقي نقطة ضعف يضغط فيها على كوستيا؟ شو ممكن تكون؟ في واحد كان زعجني هالفترة وزبطته. هلأ هو يلي بده يدير باله على مستقبلنا وبدون مقابل. هذا المفتاح رح يأمن حياتنا، ما لازم يضيع أبداً. هذا مستقبلنا. وين سرحتي؟ أريانا؟ بعتذر، كنت عم فكر بشغلة. عن جد هيك صار؟ تفضل. أنت رايحة؟ بعتذر، لازم روح. كان شكله كتير بيضحك. أوه، بافل. مرحبا مدام. تفضل ابني. شكرا إليك. يا لينا يا هون؟ لينا مو هون، ساعة بالكتير وبتكون هون. تستناها؟ لا لا ما حلوة. ولو شو هالحكي اللي عم تقوله معقول؟ بس أنا بدي أروح لأنه صار وقت شغلي. يا لينا هلأ بتجي، ما بتتأخر. استناها هون، صدقني رح تنبسط كتير. بعد ما تعرفت عليك صرت شوف عم تضحك. عن جد؟ عن جد. أنت عاجبها، خليتها مبسوطة. ضلوا مع بعضكن وكل شي رح يتحسن. ماما مرحبا. رح فوت اتدوش وبدل تيابي لأني طالعة بعد شوي. اعملي لي سندويشة على السريع. بدك إياها جبنة ولا مرتديلا؟ أو إذا كتير جوعانة ممكن جبنة ومرتديلا سوا، كيفك؟ شو عم تعمل هون؟ جيت لآخد جاكيتي. بصراحة اليوم كان منيح وفي شغلات بدي أقول لك إياها. غير هيك حبيت شوفك. أنا اشتقت لك. كيفك؟
معقولة شو منشبه بعض؟ عن جد؟ 2 أغبياء مصدقين إنه الخير رح يغلب الشر، والحب رح يعيش معهم كل حياتهم ويموتوا سعيدين بالآخر. شوفي يا هي، برأيك ما بنزبط؟ منزبط، بس الوقت ما مناسب أبداً إلنا. طيب شو يلي تغير؟ أنا تغيرت، وكل شي حوالي صاير صعب. مشوشة، ما عم أعرف وين الأبيض من الأسود. قولي لي شو صاير معك؟ احكي لي لأقدر ساعدك. شو؟ قلت لك الوقت ما مناسب. الأحسن إنك تروح. مثل ما بدك. لازم تكون بتفتح شي يساعدني. ألو؟ ألو أريانا، وينك لهلأ؟ تأخرت كتير، قلقت عليكي. سامحني، بعرف تأخرت، زرت رفيقتي. يلا حبيبي طالعة. طيب بانتظارك، بس بسرعة. ماشي. إيه، وينك أنت؟ الو، انا تحت، استعجلي شوي. 2 دقيقة وبنزل. تفضلي. بصحتك وبصحة إنجازنا. ممنونتك كتير.
شو في؟ تعبانة شي؟ لا أبداً، بس شو؟ متضايقة مشان الهوية؟ مو في اتفاق بهالخصوص. قلت لك لازمني هوية جديدة، وبتوقع إنه أنا نفذت اتفاقنا مثل ما طلبت. دورك توفي بوعدك. ليك اسمعني، أنا تيمور. رح تجي لعندك مرة من طرفي، لازمها هوية جديدة. اعمل يلي بدها إياه. يا لينا، هي انتي؟ حبيبتي، كنتي مع بافل؟ ليش بدك تعرفي؟ حاج تتحكمي فيني لأنك عم تخنقيني. أنا تعبت منك، عم تفهمي؟ ليش عم تتدخلي بحياتي؟ اتركيني بحالي. خير، ليش جاي؟ معقول تستقبلني بهي الطريقة؟ اللي سنة ما شفتك. شو الأخبار تيمور؟ ملاقيتك هون وآخر رواق كمان. اختصري بيكون أحسن. شو جابك؟ شو بك؟ شو مانك مبسوط بجيتي؟ الأمور ما عادت مثل الأول. خدي، أكيد جوعانة. هاي حصتك. لهالدرجة تيمور؟ اسمعيني، ليكي أنا بقدر إنك ما جبتي سيرتي بالتحقيق، لهيك هالمصاري حقك، بس لا تخنقيني. تيمور وأنا نسيتني؟ أنا فكرت إني رح أبقى حبيبتك. عم تحكي من كل عقلك، رح أنطرك كل هالوقت. يعني أنا انسجنت وأنت لقيت وحدة فوراً؟
حنون. لا تعملي لي فيها مجروحة هلأ. أعطيتك مبلغ منيح، لا تضغطي علي أكثر. ماشي رح أتركك، بس لازمني شغل وشقة، بتساعدني؟ بالشقة أوكي، بالشغل ما عندي شاغر إلك. أنا بدي أطلع هلأ، فيكي تمشي. مثل ما بدك يا روحي. شو واطي. طيب ماشي، لا تاكل هم. طيب شكرا، عم نعزبك معنا. رح نعمل مثل ما اتفقنا. برشنيف عم يحاكيني جاهز ليحرك قضية البرج. حاسس انه ما عاد في داعي لهالشي. بعتذر منك برشنيف، بس كأنه استجد معنا شغلات جديدة. ايه ماشي، شكرا إلك. بعتذر مرة تانية، نحكي. مسيك. شو بدي أعمل فيه؟ في شخص موثوق كتير خبرني إنه تيمور حجز طاولة اليوم بهذا المطعم لشخصين. رح تتابع قضيته؟ مرحبا. أهلين. أهلين. ايه أكيد. كتير منيح، معناتها روح اليوم ونشوف مع مين رح يلتقي. ولا تنسى الكاميرا؟ ما راح أنسى. هيك خلص. أهلا وسهلا. شو أخبارك وكيف الحياة معك؟ بعد زمان، مرق وقت طويل. ايه هالمرة طولت. ما قلتي لي امتى طلعتي؟ صار لي يومين بس. قلي انت شو الأخبار هون وكيف الشغل، تمام؟ اسألي تيمور، أنا ما بعرف. ايه رح أسأله، بس لا تقله إنك شفتني. ماشي. لأنه بدي فاجئه. هي شو عم تعمل هونيك؟ هي رفيقتك ماشكا، مو انتي اللي بعتيها لهون؟ هيك القصة لكان. قلت لي ماشكا. ايه؟ يلا انزلوا، عنا كتير شغل. انت شو جابك لهون؟ ما بتفهمي يعني؟ قلت لك لا تورجيني خلقتك، نزليهم. على مهلك علي تيمور، جاي بسلك أخبار. عم بسمعك، هاتي لشوف، أتحي فيني. الحقيرة يلي قلعتني كرمالها، انت بتعرف مين بتكون يا ترى؟ شو؟ ماشكا؟ انت بلشت تفقد سيطرتك تيمور، شكلك ختيرت. لك انت جنيتي شي؟ هي المخبولة معنا ماشكا وبسهولة ضحكت عليك. كيف؟
اعترفت بالمحكمة إنها قتلت زوجها وخلتهم يطالعوها بإطلاق سراح مشروط. ليش عملت علي هالتمثيلية؟ ما عندي فكرة مين هو يلي بعتها لعندك وليش. انت يلي لازم تعرف. ليش عم تقلي لي هالحكي؟ لأنك بتهمني. بدك تنتقمي؟ لا، بس ما بيهون علي يخلي حدا يضحك عليك. بعرف منيح شو يعني حدا يستغلك. أرسان؟ راقب لي ماشكا، اعرف لي مين هي وشو بدها منا. يلينا وقفي شوي. شو هدول؟ ما عم بفهم. أنت عم تراقبني؟ ما عم راقبك، عم راقبه. هاد واحد من المجرمين يلي عم تابعهم. ليش عم تلتقي فيه لهذا الزلمة؟ على فكرة هذا الشيء بخصني. بخصك؟ لكن ليش التقيتي فيه بالمطعم؟ أنا التقيت فيه كرمال شغل وبس. هاد لقاء شغل؟ هيك بيكون لقاء الشغل؟ وهذا شغل كمان؟ على مين مفكرة حالك عم تضحكي؟ أنا بكون عشيقته. عندك سؤال تاني؟ ليش هيك يا لينا؟ بتوقع قلت لك من قبل. نحن ما في شي بيناتنا ولا رح يكون. اتركني بحالي وحاجة تراقبني. روح شوف لي شو كبل على الأرض. عنا مشكلة معلم، شكلهم عم يلاحقوك. مين هن؟ عرفت انه صحفي، بافلي رومان. عم فكر إنه وزع الطاولات هون، وبهاي القرنة مسرح صغير. بدي جيب عازف بيانو كل يوم أعمل حفلة. عم تعملي شي كتير منيح. بتمنى لك التوفيق حبيبتي. تيمور، لحظة. أهلين تيمور. بدي الحلوان، ورائك صاروا جاهزين. تعالي ناطرك، لا تطولي. جاي. طمنيني الهويات جاهزة؟ ايه، بقي على سفرة لندن 4 أيام. لازم استعجل أمورك أكتر. كلها جاهزة؟ مو كل شي. اسمعي منيح شو رح قلك. أول 6 شهور بتختفي، ما بتحكي مع حدا أبداً، لا تليفون ولا مسج، بالذات لأمك. ايه بعرف هالشي. ما تحكيها أبداً. بعد فترة أنا بحاكيها وبخبرها بمكانكم. بتديري بالك عليها؟ أكيد بوعدك. شكراً إلك.
بعد زمان يا حلوة. ليش ساكتة؟ عم بسمعك. شو بدك يعني احكي؟ ما انت بتعرف كل شي. ما بدك تسألها تيمور؟ قد ايه عم يدفع لهذا الصحفي؟ عن شو عم تحكي بالضبط؟ عن هذا يا حقيرة. شو يلي بيعرفوا رفيقك الصحفي؟ مين يلي بعتك؟ قد ايه قبضتي منهم لحتى تدليهم علي؟ ما تجسست عليك وما خبرت حدا. يلي كانوا لازميني هنن الهويات وبس، ومن وين اجوا هدول الصور أنا ما بعرف. رفيقك اللي صورون. مو رفيقي ابنه تيمور، ببوس ايدك صدقني. ما حذرتي. هدول الوراق يلي كانوا لازمينك. شو يلي بيعرفوا رفيقك الصحفي؟ عم تقول بافل؟ بس بافل قلي شو دخله؟ لا بترجاك تيمور صدقني أنا ما حكيت شي لحدا حتى لأمي. الصحفي بيكون رفيقي مو أكتر. اتركني. تفضل شوف، هاي كل الصور يلي قدرت اجمعها، بس للأسف ما أنا مفيدة. الو، مين معي؟ اسمعني منيح يا حباب. قل لي شو عندك علي بلا لف ودوران. بعتذر منك بس ما بعرف مع مين عم احكي. لحقتني كتير هالفترة، كان فيك تعرفني من صوتي. حسب هذا الكلام معناها أنت تيمور. حطوا على السبيكر، حطوا فورا. معك ساعة واحدة لحتى تعطيني شو في عندك ضدي. بتلاقيني ناطرك بالمعمل. احكي معه. بافل، هي أنا، سامحني. ساعة واحدة أو رح أقتل رفيقتك. لا تتصرف بغباء. مين هي؟ هي يلينا. خليكي مكانك. أهلين، ما تأخرت والله، على الوقت تماما. هات اللي عندك لشوف. عندي عرض ومتأكد رح يعجبك. ايه هات لنشوف. بافل خلص روقي ولا تخافي من أي شيء. بافل، تشرفت بمعرفتك. أيدا، هات قلي لشوف يا حلو شو أعمل حتى ما خاف. رح أقترح مبادلة. أنت بتتركها وأنا بعطيك بالمقابل كل المعلومات يلي جمعتهم عنك. هن هلأ موجودين بموقف لينينغراد. بس البنت تروح من هون أنا بعطيك الفلاشة والكود، اتفقنا؟ انتبه تيمور، أنا عندي شعور كتير قوي إنه هذا الولد عم يستخف فيك. لك أنت عم تتشرط علي. وقف روق شوي واهدى. أنا نسيت أقول لك شغلة مهمة كتير. بصراحة إذا خلال نص ساعة بالكتير أنت ما تركتنا نروح من هون، شو بيصير؟ بيبعتوا لهون قوات خاصة وكل المعلومات بيصيروا بقسم الشرطة. لهيك خلينا نختصر الطريق ونحل المشكلة بيننا. شو هالحكي هاد؟ أنا قلت لك جيب المعلومات وأنت ما رديت، وهلأ رح أخلص عليك وعليها. الكل مكانه، ما حدا يتحرك. المكان محاصر. ايدك فوق لا تتحرك. كله ورا في مكانك. كله واقف عندك المسدس. حرك. نزلوا الكل على الأرض، لا تخلوا حدا يتحرك.
وقفوا. شو عم تساوي؟ شو عم تعمل؟ خلوني روح. ما حدا يقرب. وقفي عندك. لا بتخلوني اطلع وبقتل قدامكم. يلا شو عم تسوي يا لورا؟ خلوني روح، انا ما دخلني. لا تقربوا ولا بقوصة براسي، عم تفهموا؟ لا تقرب. خليكي مكانك، لا لا تغلطي. تتورطي وتعملي اي تصرف انا ما غلط. دخلني بكل شيء عم بيصير هون. اهدي شوي. عايدة خليك عندك. اهدي شوي. لا تقرب. اثنين يبقوا هون والباقي ينتشروا. تحركوا. يلا امشي قدامي. نزل سلاحك ولا تقاوم. المكان محاصر. خلص اهدي، كل شيء انتهى. وقف عندك. بس اطلع من السجن رح اورجيكم. رح اقبركم اثنيناتكم. بلكت تضحكي على السيارة. حاجة العيب. شكرا كثير، لنا سنة عم نلاحق وما قدرنا نمسك عليه أي شيء. الشكر لك صديقي. هلا صار عندي مادة غير شكل، والأحلى أي صحفي بيحلم فيها، بس الأهم إنها حصرية. ماشي خلص بنحكي. كيفك هلا؟ شوفت عينك. وكالعادة ما في كلمة شكر، لك أنت واحد واطي، كم مرة أنقذتك؟ بعوض لك اياها بعدين. شكراً كتير إلك. ولو تعلم منا كيف الحكي بيكون. بتجيب لي المقالة بكرة. شكراً. ما أنا مقبولة. بتوصلني على البيت؟ تكرم عينك. مو مصدقة اللي صار. ممكن تخليني أشرح لك؟ ما في داعي تشرحي لي. ساويت هيك كرمال بنتي. كان لازمني وراق جديدة لسافر مع ليزا. هي كانت فرصتي الوحيدة. هذا الشيء بفهمه، بس ليش تخليه يقرب منك؟ ما كان عندي خيار تاني. بعدين هي مو شغلتك. لا، وإنقاذك مو شغلتي كمان. شكراً إلك، بس مو ضروري تزلني فيها. أنا ما عم زلك بنوب، يلي صار أنت السبب فيه. نزلني لو سمحت. حاجة جنان. وقف السيارة إذا سمحت، بدي أنزل فوراً. حبيبتي، أنت إجيتي؟ مو وقتك أنت. فك بقى، خلصني بقى. شو بك؟ أنا تسطحت شوي قبل الشغل. مستحيل، مو معقول. كأنه مكتوب علي إني ضل هيك. شوفي بنتي، ضيعت كل شي بحياتي، ما عاد شوفها. عن جد ما عاد أقدر شوفها، وبافل ما عاد يسامحني. شو الذنب اللي عملته لك؟ شو هالنحس اللي أنا فيه؟ ليش هيك؟ وآخرتها بقى، وآخرتها بقى، خلص يا روحي، خلص. لا تعملي بحالك هيك. اهدي يا روحي، اهدي يا عمري. أنت خلص، طولي بالك.
زميرة خلصت الشغل؟ فيني سكر بقى؟ لسه قاعة الاجتماعات. نص ساعة وبخلص. معناها ناديلي، أنا هون بالاستقبال. زميرة بس ما تكوني كسرتي المزهرية. بعتذر، كنت عم امسحها وزحطت من ايدي. طيب هي تاني مرة. قلت لك زحطت من ايدي. ايه ومين بده يدفع حقها هلا؟ أنا؟ بعتذر، مو بقصدي. وبعدين شو بتفتح انت شو؟ بدكن شي مني؟ أنا رايحة. ماشي، الله معك. شو؟ مانك رايح؟ لسه رح اشتغل شوي. شو بدي ساوي بالبيت؟ ما عندي شي. بدك نصيحة؟ انسى هالمخلوقة، لأنه حتكون كتير متعبة. يمكن معك حق، بس ما عم تزبط. إذا ما في شي تاني أنا بدي روح. بدك شي؟ ما في شي، روحي. معناها بشوفك بكرة. الله معك. بافل، طلع حواليك 1000 بنت، انت بس تطلع بشي وحدة يا أجدع. مو هي المشكلة. شو لكان؟ أنا وعدت ساعدها، لأني مصدق إنه انظلمت. معناتها أمورك صعبة يا صديقي. بشوفك بعدين. سلام. سلم على العيلة. بيوصل. الو. الو، فاليري بيرشنيف؟ ايوه. أنا بافل، اعذرني لأن عم أتصل بهيك وقت. مو مشكلة، شو في؟ حسب ما فهمت إنه عندك نسخة عن التحقيق بانهيار البرج، يا ترى بقدر أطلع عليها؟ ايه اكيد، بس بكره انا مسافر وعندي قضية وبجوز طول شوي. نسخة التحقيق عندي. إذا حابب تجي هلا فتعال، أنا لساتني بالمكتب. هلا؟ إيه بيجي. شكراً كتير. الو. مرحبا، أنا أريانا. بس ما أكون أزعجتك. لا أبداً، رايح لعند بيرشنيف. بس ليش؟ بدي أخذ رأيه بشي إله علاقة بكوستيا. منقدر نلتقى بعدها؟ أوكي، بشوفك بلكي بعد ساعة بنفس المكان يلي التقينا فيه. ماشي، بانتظارك. باي باي. تفضل، هاي نسخة كاملة من استجواب موظفي شركة القمة، فيك تراجعهم. تمام. هاي لكوستيا. باختصار، كوستيا قضى كل نهاره بالشغل بالمكتب، وبوقت وقوع الجريمة كان بصالة البولينج عم يشرب، وبالليل السائق وصله على البيت. وشو؟ هالشي مثبت يا ترى؟ طبعاً، لأنه كوستيا وقتها
كان سهران هنيك لنص الليل تقريبا، وهالشي أثبتوه كتير من شغيلة الصالة. بقدر أعمل نسخة لحتى أتأكد بطريقتي؟ إيه،